الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبين جد رسول دي كتاب 70 حديثا من الصحيحين زي كتاب على الشيخ صالح العساف الله يرحمه القرب، زي الشيخ عمر فرا فلي دعوة مدي مسكينو كل مساعدة قرمدي. الله أكبر. الله سبحانه وتعالى برغنر ما بغرق يبر جنة نصيب غرق. تاني رحمه الله بخاري شريف مسلم شريف التو أجترق حديث جمع جي زي كتاب دنوا الله كتاب بعد بشي سوي كتاب دونو كتاب الدل سوي كتاب خونو كتاب नहीं. الله أكبر. الله كتاب بعد تفول حديث ذكر جدي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يصب منه رواه البخاري. حديث برواية قرد الصحابي الجليل رسول الدستور أبو هريرة ابن مولد عبد الرحمن بن صخر الدوسي تاي بشبشي رسول صلى الله عليه وسلم الحديث رواية قجي يبرد حديث خون صحابي نقول الله أكبر. تو حديث يبر ذكر يد بخاري شريف مدي تو بخاري شريف خدي بخنا ابن مولد أبو عبد الله محمد بن إسماعيل ابن إبراهيم ابن بردزبة البخاري بشي بلا علم ثقة ثبت بشي الله رد عالم يبقى براتات لو بصوج جتاي القرآن حفظ جوجي حفظ كل حفظ جوجي. الله أكبر. يبقى كتاب ربنا هذا بشير سخط شرط كل بيوري زيدون موضوع حديث ضعيف حديث شو كاس ده حديث ضد القريب عليه. الله سبحانه وتعالى يبارك رحمه القرب. توبين حديث المختصر ماني ولدي الله سبحانه وتعالى خنوق بندري بلا قريب الله خير قريب الله إرادة قل لي يصب منه إبرة امتحان ما فلا إبر وري مصيبة فلا إبر فندر وري إبر مال دولتورو امتحان قري تصبر قل الله سبحانه وتعالى إبر قلنا ما بقري إبر بشا بشي إبر درجات ري أصول قريبو. توبين حديث يبتو أرى خوكم فايدة ذكر قولي تنم فايدة بشا بشي فايدة كلها سمع ولكن أرى تنم فايدة ذكر قولي فولا فايدة ولدي ابتلاء مؤمن الوري امتحانون يعني كان دليل الله محبت قرد ديان الوري. الله أكبر. خنوق مؤمن الوري خنوق مسلمان امتحانه لكي يعني الله محبت قرد ديان الدليل يعني العلامات دولنبر الفائدة الله سبحانه وتعالى خنكر ظلم نقري مثقال ذرة ظلم نقري ذرة برابر ظلم نقري زادون مؤمن بندر ورا مصيبة أبو إن إبر بلن لا إبر بنار ما بقريبه إبر مرتبة رسول قريب. الله أكبر. طلع إن دل مصيبة الشيء امتحان شد دل رب صبر ده الله يأجر دي الله مصيبة رد يعني الله بنار ما بقريبه إن دل مرتبة رسول قريبه يندل له بزديه اليوم. تنمبر الفائدة الإيمان بالقضاء والقدر خيره وشره. الله سبحانه وتعالى طرفت بالاي براي أوديان روري إيمانانون بالا برا الله طرفت ديان روري إيمانانون يان إيمان الركن البتوتو إيمان الركن صوان سين إن البتوتو الإيمان بالقضاء والقدر. الله سبحانه وتعالى هذا بقولنا مصيبة رتولي فلك الله سبحانه وتعالى رأى عدو الجبن دبنك الله سبحانه وتعالى رأى مصيبة مدي ابتلاء مدي صبردك الله سبحانه وتعالى رأى زفنك فرير يموزين عمل قرب توفيق دك إخلاص دك. والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.